راح نحل الان مثال 2 2 اللي هو على ال open circuit test وال short circuit test. تمام؟ ليش كمل دكتور؟ نعم؟ ليش كمل الصفحة؟ ايش الصفحة عندك يا داري؟ 92. اذا في عندي 20 kVA transformer، ال primary له 8000 فولت وال secondary 240 فولت. Rated على 60 هرتز. عملنا عليه open circuit short circuit test. خلينا اول شيء ناخذ open circuit test. ال open circuit test حطينا على العمل ال primary عندي 8000 فولت على ال primary. ال current المر اللي هو IOC يساوي 0.214 امبير، وال power اللي سحبها هو 400 واط. ال power open circuit 400 واط، وهذا طبعا V open circuit. VOC 8000 فولت سحب عندي current، فانا عم بقيس على ال primary، خليت ال secondary open circuit، على ال primary حطيت 8000 فولت، مر عندي في ال primary 0.214 امبير، وكمان حطيت power meter او watt meter. ال watt meter اعطاني انه في 400 وات عماله بيستهلكهم المحول في هذا ال test. هلا طلعنا على ال short circuit test. حطينا short circuit على ال secondary، وشوي شوي بدينا نزيد ال voltage تبع ال primary لحد ما ال rated current في ال secondary، لحد ما ال rated current في ال primary وصل ال rating تبعته. طب كيف انا بدي اعرف ال rated current تبعت ال primary؟ هو معطيني اياها بالسؤال، بس انا بدي اسالكم. دكتور نفس السكتش بين الفولت وال current، بتكون مثلا الفولتيه لا 220. يعني من هون هلا كيف بدي اعمل؟ كيف انا بدي اعرف شو ال rated؟ ال rated يعني ايش ال rated؟ القيمة الاسمية، القيمة تبعت المحول. ال primary ايش ال voltage تبع ال primary؟ 8000. ايش ال voltage تبع ال secondary؟ 240. تمام. ايش ال kVA تبع المحول؟ شو بقدر استفيد من هاي؟ هذه عبارة اي power؟ VA. VA وحده ايش؟ وحده اي power؟ هذا ال S. وحده ال apparent. ال apparent power. ال apparent power شو بتساوي؟ Power، apparent power شو بتساوي؟ طيب ال real power شو بتساوي؟ Apparent power زائد ال اخذتوه، مش اخذتوها هاي بال circuit؟ اخذتوها الاشياء كله بيطير منه مباشرة. عارفين الكحول كيف بيطير هيك ولا بتسألوا اي كل سبيرتو عندي هيك سبيرتو او شيء احطه بيطير كله كحول. ليش هاي مش متذكرين الاشياء اساسيات؟ ال real power شو بتساوي بال AC circuit؟ I P. I في V. هذه اي power؟ اي power هاي؟ Factor. هاي ال apparent power. ال apparent power. ال real power شو بتساوي؟ ايوه تفضل. Cosine theta في ال V I. طيب اذا ال real power بتساوي V في I طبعا Cosine theta في cosine theta. ال apparent power شو بتساوي؟ بس V في I. Apparent لانها هي ظاهرية، بتبين انه هو بيسحب هذا ال power، بضرب I في V كانها ظاهريا هيك، بس هي فعليا ال real power اللي عم بيسحبها. طيب ال imaginary power تقسيم. لذلك بقدر ارسم المثلث. طب ليه ال imaginary شو بستفيد منه؟ مضبوط؟ العلاقة بينهم صح؟ Real power، apparent power، imaginary power. هاي ال power اللي بدفعها لشركة الكهرباء، الطاقة اللي بستهلكها واللي بعدها العداد في البيت هي real power. ال apparent power هي حاصل ضرب الاثنين. cosine الزاوية، ليش احنا بنقول ال power factor هو ايش ال power factor؟ cosine theta، مش cosine theta هو ال real power على ال apparent power، مضبوط؟ اه طيب اذا هذا المحول انا بقول انه 20 kVA، معناها ال apparent power تبعته، لانه وحدتها VA، وحده عندي هون ايش؟ ايش وحده ال apparent power؟ VA. ال real power شو وحدتها؟ watt. ال imaginary power كيف بعرف شو وحدتها؟ VA. بعرفش اذا هذا في VAR، VAR vars يعني volt ampere reactive، بعرف اذا في لها رموز ثانية. اذا هون هذه ايش وحدتها؟ VA. اذا ال apparent power تساوي 20000 VA وتساوي V في I، مضبوط؟ لكن V بتساوي 8000 و I بتساوي مش عارفها، بدي اشوفها ايش هي. نجيبها من المعلومات. اذا شو بيطلع معي I rated قديش؟ 20000 على 8000 اللي هي بتطلع 2.5 امبير. اذا انا بال short circuit test شو بدي اعمل الان؟ بال short circuit test بدي اضل ازيد ال voltage تبع ال primary لحد ما ال current تبع ال primary قديش يصير؟ 2.5 امبير. فراح يعني نزيد احنا هلا هون V short circuit لسه مش عارف شو هي. I short circuit بدي اياها تكون حسب من تعريف ال test، من تعريف ال test اني بضل ازيد ال voltage تبع ال primary في ال short circuit لحد ما ال current تبع ال primary يصير 2.5 amperes، وبدي اشوف قديش ال short circuit power. فوجدنا احنا بال test هذا بدينا نزيد شوي شوي ال voltage تبع ال primary، وصل معي 489 في اللحظة اللي كان ال current 2.5 amperes. ال voltage تبع ال primary ضليت ازيده وانا اراقب قديش ال current اللي في ال primary، لما ال current في ال primary وصل 2.5 amperes كان ال voltage تبع ال primary 489، وال power اللي بيسحبها ال system في هذيك اللحظة كان من ال test 240 واط. ايش هاي ال power؟ real ولا imaginary ولا apparent؟ Real. طيب اذا عندي هاي ال open circuit test وال short circuit test، من هدول الان بدي اعمل حسابات حتى اطلع ال parameters تبعون هذا. في حالة ال open circuit راح اهمل ال resistance تبعت ال primary وال reactance تبعت ال primary، راح اركز بس على ال core. فعندي بال open circuit test راح افترض انه الموديل المبسط سو ال short circuit هذه معطيات ولا الحل؟ هاي معطاه بالسؤال، بس انا بدي اشوفك، بدي اشرح لك ليش هو وصل ل 2.5، من وين جاب 2.5؟ طب دكتور ال power مش منطقية. اي power مش منطقية؟ بتاعت ال short test. ليه؟ 240. ليش؟ لانها اقل من هذا يعني ولا ايش؟ لا، لانه voltage short circuit مع ال I short circuit بتعطينا اكثر من. طيب يعني اذا انت بتقول اذا ضربت هذول الاثنين في بعض راح تعطيني اكثر من هاي، مش هيك؟ حطوا بعض، حط cosine theta تطلع اكثر. ما هو انت شو عارفك شو cosine theta؟ معقول هالدرجة يعني يكون؟ اضرب الرقمين ببعض، كويس سؤالك كويس، كويس الواحد يسال، دائما لازم الواحد يسال، لازم يشك ويسال ويتساءل حتى يفهم، مش هيك؟ كويس، مسلماني بقول هل هاي الارقام منطقية؟ لا. خلينا نشوف. هلا ال apparent power ايش بتساوي؟ V في I، مش هيك؟ اذا 480 89 مضروب في ايش؟ في 2.5 بعطيني هذا الرقم 1222.5. ايش وحدتها هاي لما بضرب فيه K V؟ K VA، مش هيك؟ VA. هل ممكن ال system يسحب VA اكبر من ال real power؟ لا. ليه؟ لا قصدي cosine theta، cosine theta ايش قيمتها بتتراوح بين ايش وايش؟ صفر لواحد. صفر لواحد، مش هيك؟ تكون اقل من ال V. حسب ال imaginary، اذا ارسم ارسم تكون اقل من الابيض. ارسم الثيتا بتكون كبيرة. مين اكبر واحد؟ اكبر واحد في هدول ال powers الثلاثة؟ الابيض. لا، ال apparent power. قديش ال apparent power هون؟ 489 في 2.5، هي بتطلع قديش؟ 1222 VA، مش هيك؟ ونص VA، مضبوط؟ هذا رح يكون اكبر منه ولا اصغر منه؟ اصغر. انت اللي بتقوله لو طلع معي هاد اكبر من هاد معناها في شيء غلط. مظبوط. بس هو ما طلع، قديش طلع عندي هون؟ هو هذا قصدي، معناته هون cosine theta بدها تكون قليله كبيرة كثير. الزاوية كبيرة صحيح. وهي مش منطقي. لانه لا معظمه inductive، انا عامل short circuit مش حاطط load حقيقي، معظمه inductive. الغلط بيطلع لو كان هذا هدول الاثنين حاصل ضربهم اقل من هذا الرقم، معناها في شيء غير منطقي، في شيء غلط غلط، مش هيك؟ هلا كونه هذا كبير، هلا طلعوا على الرقمين هدول، هذا قديش طوله؟ 1222، هذا قديش طوله؟ 240 واط، هذا اللي هو ال real power. معناها اللي بستنتجه لما بشوف هاي القيمة تقريبا قديش نسبتها لهاي؟ تقريبا خمسة. معناها الزاوية هاي شو راح تكون؟ كبيرة، بدها تكون كبيرة حتى يكون هذا، لأنه هذا هون في عندي reactive power كبير. خلينا نحسب هلا هدول، نحسب الزاوية، كيف بدي أحسب الزاوية هاي اللي هون؟ cosine، مش هيك؟ cosine theta بيساوي هذا على هذا. إذا cosine theta هذا طبعا احنا نطينا على ال short circuit test بس لأنه هو سأل السؤال، هلا بنرجع له. cosine theta بيساوي 240 على 1222 ونص. قديش بيطلع هذا الرقم معنا؟ 240 على 1222 ونص بيطلع معي cosine الزاوية 0.1963. شو وحدته هذا؟ فيش فيش له وحده. طيب شو لازم يكون، lagging ولا leading؟ متأخر. ال current leading. current leading ليش؟ لا، لانه هون عندي يعني ال current بكون lagging، ال impedance هاي لها positive angle راح تكون. اذا هون عندي ثيتا بتساوي cosine minus 1 ل 0.1963، واللي هي بتطلع معي shift inverse cosine answer تعطيني 78 point 68 degrees. اذا الزاوية هاي تقريبا 79 درجه، اللي هو هذا بجاوب على السؤال. يعني هاي power dissipated كله. ايش عفوا؟ power dissipated 240 واط. هاي بس ال power dissipated، لانه في عندي انا شوية resistance اللي هي ال core resistance، وفي عندي هون reactance، بس ال reactance كمقاومه يعني ال reactance كمقاومه كقيمه اكبر من هاي، فعمالها بتستهلك اكثر عندي هون. هذه عندي هون RC، شو كانت تمثل RC؟ لا مش copper losses، احنا عملنا ال copper losses متذكرين؟ copper losses اعتبرناها مهملة في هذا ال test. احنا اي test عمالنا بنعمل؟ هذا في البداية هو ال open circuit test، core losses. هذا ال short circuit test، core losses. هذه ال core losses وهذه ال core reactance. طيب عشان ما نلخبطش حالنا لانه احنا نطينا وحسبنا ال angle تبعت ال short circuit test، رح نرجع مرة ثانية بس عشان انا كنت اجاوب سؤال غسان. اذا الجواب على سؤال غسان، السبب انه عندي زاوية كبيرة انه عندي heavily inductive load، عشان هيك الزاوية هاي كبيرة، بس ما في شيء غلط، الغلط بيكون لو طلع الرقم هذا اصغر من الرقم هذا. يعني اجي على load الاقيه بسحب مثلا 1000 واط، ولما بضرب فيه في يطلع معي 700، في شيء غلط، مش هيك؟ ما بصيرش يكون هذا الكلام صح. طيب حتى عشان ما بديش نعيد هذه من هون، رح اخذ الزاوية اللي طلعت معنا من هون اللي هي 78.68 واحطها هون، لانه احنا حسبناها. اذا ثيتا بتساوي 78.68 degrees. راح اشيل هلا هذه اللي رسمناها هون وهاي اللي رسمناها هون. خلينا نطلع مرة ثانية نرجع نطلع على هون. هلا نفس الشيء هون بقدر احسب phase angle و impedance، مضبوط؟ بس تتذكروا هون ان هدول in parallel مش in series. اذا قديش الزاوية تبعت هذا ال load لما عملت ال open circuit test؟ قديش ال power اللي سحبتها؟ 400 واط. قديش ال apparent power؟ 8000.214. ايش لازم يكون 8000.214؟ ايش لازم يكون 400؟ لازم يكون اكبر، اذا في شيء غلط اذا ما كانت اكبر. اذا cosine theta تبعت ال open circuit test بتساوي 400 واط على 8000 مضروبة في 0.214، وتساوي قديش بيطلع هذا الرقم؟ 0.235. 0.235. اذا ثيتا بتساوي قديش تطلع ثيتا زاويتها؟ سالب 76.5. 76.5 degrees. هذه هون الزاوية. طبعا لانه هذا inductive load، احنا عارفين لانه inductive load رح تكون lagging ال angle، او هي ال impedance رح تكون positive. current. اذا عندي طلعت الزاوية. طيب Z شو بتساوي؟ لو انا طلعت من هون Z نفسه شو بتساوي؟ Z تعريفه شو بتساوي؟ RC C على RC زائد X. بس هذول لسه مش عارفهم، كيف بدي احسبها من هاي القيم اللي هون؟ V على I. V على I، تمام اشكرك، V على I. اذا V قديش كانت قيمتها؟ 8000 و I 0.214. 8000 على 0.214 بتطلع 3000 او 33000. 8000 على 0.214 تعطيني 37383. ايش وحدتها لازم تكون؟ اوم. اذا Z open circuit test بتساوي 3 7 3 8 3 على 76. هذه كم impedance. هلا طلعوا على هاي وطلعوا على هاي. كيف بدي اطلع R و C من X و Z؟ حول X Z من pi من Z، حولها ل rectangular. لا بس بعدين لا، هو في مشكلة عندي هون، في مشكلة. هذول لو كانوا in series مباشرة شو بعمل؟ هاي بحولها ل rectangular وبصير ال R اللي بيطلع معي مساوي ل RC وهذا مساوي ل XC، بس هذول ايش جايين؟ parallel. امتى بجمع الاشياء اللي parallel؟ باي حاله بجمعهم؟ ايش الاشياء اللي بجمعهم parallel؟ نفس ال admittance. اذا كانوا واحد على Z، نفس ال unit، واحد على Z، تمام. ايش واحد على Z؟ هو المقلوب. ايش اسمه المقلوب؟ Y. ال Y. Y. Y، ايش اسمه ال Y؟ admittance. admittance، تمام. اذا انا اسهل لي اشتغل في ال admittance هون، ما بقدر اشتغل في ال impedance. اذا بحول ال admittance، ال admittance Y OCT، شو علاقتها ب Z OCT؟ مقلوب. مقلوب. اذا واحد على Z OCT، واللي هو بصير 37 383 واحد على 37 383. اول شيء ال magnitude بيطلع معي 2 point، خلينا نسميها 68 عشان ما اضلش احط كسور، 10 to the minus 5. الزاوية شو بصير فيها؟ بس minus، بتصير minus، تمام. هاي okay. هلا السؤال، هل بقدر الان احول هاي ل rectangular؟ هاي ال admittance شو وحدتها هاي؟ مقلوب الاوم. يا اما بستعمل مو يا بستعمل سيمنز. مين ال SI فيهم؟ المو. سيمنز. سيمنز اظن ال SI، تاكدوا. سيمنز. اذا هي عندي هون ال Y open circuit test صارت عندي مساوية ل Y، مش هاي هلا بقدر احولها ل rectangular؟ اذا كيف بدي احولها ل rectangular؟ شو بعمل؟ بضرب اول وحده في ايش؟ هذا بضربه في cosine الزاوية، والثاني بضربها sine الزاوية. اذا هاي لو ضربتها اول شيء الرقم هذا اللي هو 2.68 exponential minus 5 ضرب cosine 76.5 بيطلع عندي 6.25، 6.25633 times 10 to the minus 6. هلا هون راح يكون عندي ناقص j، بعدين عندي sine الزاوية بضربه في 2.68. 2.6 ناقص j من الزاوية. j عفوا من ايش؟ ناقص j. ناقص من الزاوية، مضبوط. عم يسأل عن minus j. minus، ال minus من هون. هلا عندي هون 2.68 exponential minus 5 ضرب، هلا بدي sine، بدي اخذ sine 76.5 بيطلع معي 2.6 times 10 to the minus 5. الوحدة شو بتضل؟ بتضلها سيمنز او مو. نعاود نشارك. هلا طلعوا لي على هاي نشارك وطلعوا لي على هدول. هذا شو بيساوي؟ لا، واحد على بيساوي واحد على R ال admittance، او اللي بالحالة هاي راح يكون اسمها conductance. فبصير عندي هلا حتى نكون دقيقين، شوفوا ايش رح نعمل. راح احط ال Y وهاي تساوي G C. هون ايش بكون عندي؟ اسمها B هي. G C شو علاقتها ب R C؟ واحد على RC. و BC شو علاقتها ب XC؟ واحد على XC. واحد على XC. هلا هون هاي بالحالة هاي Y OCT تساوي GC زائد BC. okay ماشي، واضحة هاي ال admittances. بجمع admittances، اذا بدي احط طلع admittance بجمع conductance و susceptance، conductance و susceptance. لكن للحالة الثانية اللي راح نشوفها كمان شوي، لما يكون في عندي R equivalent و X equivalent وعندي هون Z equivalent، شو العلاقة هلا بينهم؟ هلا هون صار عندي impedance بتساوي resistance و resistance و reactance. Resistance و reactance in series بعطوني impedance، conductance و susceptance in parallel بعطوني admittance. ماشي واضحة هاي؟ عشان هيك اضطرينا نحول كل الهاي لانه هذول جايين بالدائرة، جايين in parallel. اذا صار عندي هلا هاي القيمة بتساوي 1 على R، وهاي القيمة بتساوي 1 على X. اذا RC الان بتساوي 1 على 6.25 times 10 to the minus 6. هي قديش تطلع يا دانا؟ 159 كيلو اوم. 150 59 كيلو اوم. و XC بتساوي 38.4. XC نفس الشيء باخذ، لاحظوا الاشارة بترجع positive. مضبوط؟ ال impedance، ال reactance، inductive reactance بصير positive، قديش تطلع؟ 38.4. 38.4 كيلو. ماشي واضح؟ اذا احنا طلعنا RC وطلعنا XC والتنتين طبعا بالأوم. دكتور سامح. نعم. 6.25 هاي 6.25 هاي ال admittance او ال conductance، ال conductance تبعت RC. وين جبناها؟ وين جبناها في Y؟ ما قدرنا نوصلها مباشرة، اضطرينا نعملها بطريقة ملتوية شوي. طيب هاي بالسؤال معطى ولا احنا اجتهاد يعني؟ لا لا هنشوف. هي شرحت لك ايش المشكلة، المشكلة كانت عندي انه انا اذا طلعت من هون، اذا اخذت بدي اطلع RC و XC، هذول الاثنين in parallel مش in series، مش هيك؟ هاي المشكلة اللي عندي. هلا انا عارف ال equivalent impedance تبعتهم، مش طلعنا احنا ال equivalent impedance تبعتهم شو كانت؟ هي. هلا مشكلتي اذا هاي جيت عملت لها rectangular conversion رح تعطيني مقاومة و inductor in series مش in parallel. هدول ما لهم ولا اي علاقة ب RC و XC، ما بقدر اطلع منهم RC و XC، مش هيك؟ يعني احنا الموديل تبع ال transformer مش انه RC in series مع XC، لو كان RC in series مع XC كان ما في اي مشكلة، بتحول هاي مباشرة ل rectangular هذا وخلص يطلع معك واحد منهم RC وواحد XC. مشكلتنا بالحالة هاي انه هدول الاثنين in parallel، ولانهم in parallel بدي اضطر احول ال impedance ل admittance، افصلها وبعدين ارد اخذ واحد عليها مرة ثانية. هذا السبب اللي اضطرينا نمشي هاي الطريقة، بس مشيناها لانه هدول in parallel. فشوف شو عملنا، احنا اخذنا ال impedance، اخذنا واحد عليها، اعطتني ال admittance. هاي على فكرة ك admittance هي نفسها هاي ك impedance، مش هيك؟ يعني لو عندي 10 اوم، ال 10 اوم قديش ال admittance تبعهم؟ 1 على 10 10 1 على 10 سيمنز، مضبوط؟ ما اختلفوا هم الاثنين، يعني انا لو جيت سلمتك مقاومة، سلمتك اياها بايدك، قلت لك يا سعد خذ هي مقاومة 10 اوم، شو بتقول لي؟ بتقول لي انت اعطيتني 0.1 siemens admittance، مضبوط؟ مش نفسها هاي؟ اذا انا ما غيرت شيء من هون، سميتها admittance، كل اخذت واحد على هاي و negative الزاوية، واحد على هاي و negative الزاوية. بس التعبير الرياضي. نعم؟ التعبير عنه التعبير عنها معقد، احنا مش متعودين. معقد، تغير يعني. تغير، عبرنا عنها بطريقة ثانية، زي ما يكون عندي انا ريالات مثلا 2000 ريال سعودي واعطيك اياهم، تقول لي انا هلا صار معي مثلا بعرفش قديش بتحولوا 200 دينار، مثلا 1000 ريال صاروا 200 دينار اردني، هم نفسهم مش نفس القيمة، بس حولناهم بس سميناهم شيء ثاني، نفس الشيء هاي سميناها شيء ثاني. هلا لما هاي صارت عندي admittance، هلا ممكن احولها ل rectangular، لانه هاي ال admittance بتنقسم مش ل resistance و reactance، ليش بتنقسم؟ in parallel ل conductance و susceptance. نفس الشيء بعد ما حولتهم، هلا برضه بقلب هدول، مش هذا اذا صارت عندي conductance مش بقدر احولها ل resistance، وهاي صارت عندي susceptance بقدر احولها ل reactance، بس باخذ واحد على هاي وواحد على هاي. طلع معي هاي وطلع معي هذه من هون، وهذا كله لانه هدول الموديل تبعهم in parallel مش in series. هلا لاحظوا شغله مهمة، لاحظوا هدول لما محطوطين in parallel، هذه اكبر من هاي، مضبوط؟ ولذلك الزاوية كانت كبيرة. يعني هذا ك load لانه محطوطين in parallel، هذا ك load اكبر من هذا ك load، مش هيك؟ تقريبا قديش النسبة بينهم؟ يمكن 1 ل 3 مثلا او 1، مضبوط؟ ولذلك الزاوية قديش كانت عندي هون؟ بهاي الحالة كانت 67. واضح ازاي؟ يعني احنا لما بنقول هذا ال load very inductive، heavily inductive، شو يعني؟ لما بقول هذا ال load very heavily inductive يعني باخر التيار، يعني باخر التيار، باخره كثير. ليش باخره كثير؟ لانه هو heavily inductive، يعني جزء كبير منه inductive. لاحظين قديش الجزء منه inductive وقديش الجزء منه resistive؟ طيب دكتور، وين الاكبر، ال RC ولا ال XC؟ عفوا عفوا، كقيمه هي اصغر فبيسحب current اكثر، مش هيك؟ مضبوط؟ هم محطوطين in parallel مش in series. لو انهم محطوطين in series كان بيهمني الاكبر، محطوطين in parallel مين بيصير اقوى فيهم اكثر؟ صار عندي هون الاكبر. okay مضبوط؟ فهذه هاي اصغر كمقاومه، بس ك load كحمل بتسحب، مين بيسحب current اكثر؟ XC. XC رح تسحب current اكثر لانهم جايين in parallel، عليهم نفس ال voltage. هذا مقاومته ك reactance اقل من هذا ك resistance، فعماله بيسحب، فالزاويه عندي كبيرة هون حوالي 67.5. okay ماشي؟ واضحة هاي؟ اذا احنا هيك.